بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا، وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا، قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا، قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا، قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا، إلا بلاغا من الله ورسالاته، ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا، حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا، قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا، عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا، ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. هذا آخر سورة الجن، وهي سورة كما مضى سورة مكية، وبدأ الله تبارك وتعالى هذه السورة بقوله جل وعلا: قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا، ثم ذكر الجن ما ذكروه عن أحوالهم، فقد وصفوا هذا القرآن، قالوا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا، وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا، فشهدوا شهادة الحق بإعلام الله تبارك وتعالى لهم، وأنه كان يقول سفيهنا على الله شطط إبليس، وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا، وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا، وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا، وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا، وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا، وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا، وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا، وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا، وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا، وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا، وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. ثم بين الله تبارك وتعالى يعني جزاء هؤلاء وهؤلاء، فقال جل وعلا: وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. ثم قال جل وعلا مبينا في ختام هذه السورة وتعقيبا على كلام الجن: أن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحد. دعوة وأمر منه سبحانه وتعالى أن الدعاء يجب أن يكون لله تبارك وتعالى، وأن المساجد، قيل المساجد دور العبادة، بنيت لله تبارك وتعالى، فلا تدعوا أيها العباد مع الله تبارك وتعالى أحدا، لأن الدعاء هو العبادة. الدعاء هو العبادة، كما قال النبي صلوات الله والسلام عليه: قال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي
سيدخلون جهنم داخرين. فلا يدعى إلا الله سبحانه وتعالى، دعاء طلب بإنابة ورجوع إلى الله تبارك وتعالى. والدعاء هو العبادة، لأنه إظهار حقيقة العبودية من العبد الذي يطلب من ربه سبحانه وتعالى. فهو إيمان بالله، إيمان بأنه الذي بيده الخير سبحانه وتعالى، إيمان بأنه الذي يدفع الضر. وإذا كان هذا التوجه لله تبارك وتعالى وحده فهذا هو التوحيد. وأما من دعا غير الله تبارك وتعالى فقد أشرك بالله جل وعلا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأنه لما قام عبد الله رسوله محمد صلوات الله والسلام عليه يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قيل كادوا يكونون عليه لبدا الجن، لما قام يدعوه أي في صلاته. وهذا عند منصرفه صلى الله عليه وسلم من الطائف، عندما كان ذاهبا لسوق عكاظ ليدعو إلى الله تبارك وتعالى وهو منصرف، وكان يصلي في وادي نخلة، ثم إن الجن تسامعوا به وقاموا يعني على صلاته، فكادوا يكونون عليه لبدا، يعني مجتمعين بعضهم على بعض يسمعون لقراءة النبي صلوات الله والسلام عليه. وهذا الوجه في تفسير هذه الآية يدل على أن يعني الذين يعني وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن، قيل أنهم كانوا 9، في هذه يدل على أنهم كانوا عدد كثير جدا الذي اجتمع ليستمع قراءة النبي صلوات الله والسلام عليه. وأنه لما قام عبد الله رسوله محمد صلوات الله والسلام عليه. هنا ذكره الله تبارك وتعالى بالعبودية في هذا المقام تشريف للنبي صلوات الله والسلام عليه، لأن العبودية تحقيق العبودية هي أعلى المقامات. أعلى مقام العبد أن يكون، أعلى مقام الإنسان أن يكون عبدا لله تبارك وتعالى. والله ذكر النبي صلى الله عليه وسلم في أشرف المقامات بهذا الاسم، مما يدل على شرفه وعلوه، كما قال جل وعلا في مقام الإسراء: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. وقال في إنزال الفرقان قال: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. فسماه عبده، سمى الرسول صلى الله عليه وسلم عبده هنا، لأن العبودية هي أعلى هذه المقامات. وهنا في مقام الدعوة وقراءة القرآن الله تبارك وتعالى ذكره باسم العبودية. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا أي الجن يكونون عليه لبدا، مجتمعين ليسمعوا يعني قراءة النبي صلوات الله والسلام عليه. والوجه الثاني في التفسير: وأنه لما قام عبد الله يدعوه، لما قام النبي يدعو ربه سبحانه وتعالى، كادوا الكفار يكونون عليه لبدا متلبدين مجتمعين لحربه، يعني أنهم متآزرين مجتمعين لحربه. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل لهم يعني لهؤلاء الكفار ولغيرهم: إني أدعو ربي ولا أشرك به أحدا، ما يدل على أن الدعاء لله تبارك وتعالى، وأن الدعاء هو العبادة. وهذا الذي أمر به النبي صلوات الله والسلام عليه، وأمر به سائر الرسل، وهو أن يدعو الله تبارك وتعالى وحده، أن يعبد الله تبارك وتعالى وحده. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا، يعني لا أدعو غيره سبحانه وتعالى، فإنه رب العالمين إله الخلق أجمعين سبحانه وتعالى، لا إله إلا هو، الذي بيده النفع كله، وكذلك بيده سبحانه وتعالى ضر العباد، فلا يملك الضر ولا يملك النفع إلا هو سبحانه وتعالى. فهو الذي يدعى سبحانه لجلب المنافع ودفع المضار والهداية إلى الصراط المستقيم، فهو مالك الملك سبحانه وتعالى. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل أي لهؤلاء الكفار المعاندين: إني النبي صلوات الله وسلامه عليه لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. لا أملك لكم ضرا في الدنيا ولا في الآخرة،
ولا رشدا أهديكم إلى الصراط المستقيم، وإنما هذا بيد الله تبارك وتعالى. فإن من شاء الله تبارك وتعالى أن يوقع به عذابه أوقع، وكذلك من شاء الله تبارك وتعالى أن يهديه إلى الصراط المستقيم هداه، فإن الهدى هداه سبحانه وتعالى. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. فالهدى والإضلال كله بيد الله تبارك وتعالى، لا يهدي إلى الصراط إلا هو، وهو يضل من يشاء سبحانه وتعالى، فلا يملك غيره للعباد ضر ولا نفع، لا يملك هذا إلا الله تبارك وتعالى. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي. هذا أمر الله تبارك وتعالى رسوله أن يقوله، وأمر الله تبارك وتعالى لنوح أول رسول إلى أهل الأرض. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول الذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. أي قل لهم إني الرسول صلوات الله وسلامه عليه لن يجيرني من الله أحد، إن عصيته وخالفت أمره فعبدت غيره أو دعوت إلى غيره أو لم أبلغ رسالته، إنما أنا عبد مأمور، وأنا إن خالفت أمر الله تبارك وتعالى فإني لا أحد يستطيع أن يجيرني من عذاب الله تبارك وتعالى. قل إني لن يجيرني من الله أحد. والإجارة هي النفرة والسعي لإنقاذ من يستغيث بك ونصره، فنصر الغير، فلا يستطيع أحد أن ينصرني وأن يجيرني من الله، بمعنى أن أقول الحق بي آزرني كن معي، يستحيل. الله تبارك وتعالى هو الذي يجير ولا يجار عليه، لا أحد يستطيع أن يؤلب على الله تبارك وتعالى. وكذلك لا أحد إذا أراد الله تبارك وتعالى بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. فالله تبارك وتعالى إذا أراد أن يوقع عقوبته بأحد فإنه لا يوجد أحد يستطيع أن يمنع عقوبة الرب تبارك وتعالى. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. ولن أجد من دونه ملتحدا. ملتحدا مكان أهرب إليه، وأصل اللحد هو الميل، مكان شق في جبل، مكان مائل عن يستطيع الإنسان أن يميل إليه وأن يختبئ فيه. لن أستطيع أن أخفي نفسي من ربي سبحانه وتعالى وأن أجد ملجأ أو ملاذا ألوذ به وأنجو من عقوبته، بل عقوبة الله تبارك وتعالى إذا أراد أن ينزلها بأحد فإنه منزلها سبحانه وتعالى ولا يعجزه. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالته. لن ينجيني من الله تبارك وتعالى ولن يخرجني من عقوبته إلا بلاغا من الله ورسالته، إلا أن أبلغ ما أمر الله تبارك وتعالى بتبليغه، وأن أوصل الرسالة التي أمر الله تبارك وتعالى بإرساله، إلا بلاغا من الله ورسالاته. ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. من التي هي من صيغ العموم، يعصي الله ورسوله فإن الله تبارك وتعالى قد رتب على هذه المعصية بأن يجعل له نار جهنم خالدين فيها أبدا. فالله تبارك وتعالى يأمر ليطاع، وقد أرسل رسوله صلى الله عليه وسلم ليطاع، وقال وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. فأمر كل رسول بأن يأمر وينهى بأمر الله تبارك وتعالى، فهو يأمر وينهى بأمر الله، ولم يكلف الرسول إلا البلاغ.
قال إن وما على الرسول إلا بلاغ المبين. ثم بعد ذلك من سمع كلام الرسول هو يتحمل يعني المسؤولية وهو بصير عن نفسه عند ذلك. ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. يعني المعنى كأن الله تبارك وتعالى يعني يخبر الرسول بأن عليه أنه لن يجيره من الله أحد ولن يجد من دونه ملتحدا إلا أن يبلغ رسالته. فإذا بلغ رسالته فهنا يعني قد برئت ذمته وقد قام بما أمره الله تبارك وتعالى، وتبقى المسؤولية بعد ذلك على من وصلته هذه الرسالة، وهو أنه إذا عصى الله ورسوله أي بالكفر والشرك فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. أما المعاصي التي هي دون الكفر والشرك وأطاع الله تبارك وتعالى يعني في الإيمان به وتوحيده سبحانه وتعالى فإن الله يغفر ما دون ذلك لمن يشاء، كما جاء تفصيل هذا: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. وقال سبحانه وتعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. فلما قال أبو بكر الصديق: يا رسول الله أينا لم يلبس إيمانه بظلم؟ فقال له النبي: إنما ذلك الشرك. ألم تسمع قول الله تبارك وتعالى: إن الشرك لظلم عظيم؟ فهذا الذي يعصى الله تبارك وتعالى ورسوله بالكفر والشرك فهذا قد جعل الله تبارك وتعالى له نار جهنم خالدين فيها أبدا، يعني ماكثين فيها مكثا لا ينقطع، ما في انقطاع لبقائهم في النار عياذا بالله. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. حتى إذا رأوا يعني إذا رأى هؤلاء الكفار ما يوعدون من النار والنكال والعذاب فسيعلمون أي عند ذلك من أضعف ناصرا وأقل عددا، الله أم هم. فهم قد كانوا يظنون في أنفسهم أنهم أقوياء وأعزة، عندهم المال والجاه والسلاح والأعوان والأولاد، والرسول صلى الله عليه وسلم الذي هو يعتبرونه في جانب الله لكنه ضعيف قليل الشوكة. لكن الله تبارك وتعالى يخبر بأن هؤلاء الكفار المعاندين الذي غرتهم قوتهم وغرتهم عددهم وما هم فيه من التمكين عندما يشاهدوا عذاب الله تبارك وتعالى في هذا الوقت سيعلمون من أضعف ناصرا، يعني من ينصره. كانوا يظنون أن الله تبارك وتعالى دين الله تبارك وتعالى لا ناصر له إلا أعداد قليلة. هذول ماذا يصنعون؟ ماذا يصنع من حول الرسول من حر وعبد قليلين وهم في مكنتهم وتمكنهم؟ لكن عندما يروا هذا يوم القيامة فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا يعني في الناصرين. والله تبارك وتعالى يعني هو الله الذي بيده ملكوت كل شيء سبحانه وتعالى، الذي له جنود السماوات والأرض جل وعلا. فأين هم هؤلاء الكفار من قوة الله وقدرة الله تبارك وتعالى وجنوده وأعوانه سبحانه وتعالى؟ عندما يشوفوا النار ويشوفوا من عليها من يعني ملائكة العذاب سيروا يعني ما كانوا فيهم من القوة أم قوة الله تبارك وتعالى، فيعلمون بعد ذلك عند ذلك يعلمون أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. قل لهم الكفار: إن أدري يعني لست أدري أقريب ما توعدون من إيقاع العذاب عليكم بكفركم أم يجعل له ربي أمدا، أم أن الله تبارك وتعالى يمدكم يعني أمد في هذه الحياة ولا يعاجلكم بالعقوبة. فالأمر إليه سبحانه وتعالى. قل إن أدري أقريب ما توعدون من النكال والعذاب أم يجعل له ربي أمدا. وقت عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا، يعني أن الغيب ليس إلي وإنما الغيب إلى الله تبارك وتعالى، فإن الله عالم الغيب
كل ما غاب عن الخلق، ولا يوجد أحد من خلق الله تبارك وتعالى يعلم كل شيء، بل يعلم ما علمه الله تبارك وتعالى وما وصل إليه علمه مما علمه الله، ولا يعلم ما وراء ذلك. كل مخلوقات الله هكذا، يعني الملائكة، الجن، الإنس، ما ديت هناك شيء يعلمونه بحسب أحوالهم، وهناك ما يجهلونه أعظم مما يعلمونه، فهذا كله غيب بالنسبة لهذه المخلوقات. أما الله تبارك وتعالى فإن هذا الغيب اللي هو يغيب عن المخلوق لا يغيب عن الله تبارك وتعالى منه شيء، فلا يغيب عن علم الله تبارك وتعالى في هذا الوجود كله شيء، بل لا توجد ذرة من الذرات إلا والله خالقها ويعلمها سبحانه وتعالى. فالله عالم الغيب، فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. يظهر من يعني يعلم، أنه يجعله يعني يجعل هذا قادر على أن يكشف هذا الغيب، لا يظهر على غيبه أحدا فيكشفه له ويظهره عليه إلا من ارتضى من رسول، إلا من ارتضاه الله تبارك وتعالى من رسول اختاره وأرسل إليه رسالاته سبحانه وتعالى وأعلمه بالغيب الذي يريد، سواء كان هذا الغيب غيب مما مضى في سالف الأزمان، أو غيب إضافي يريه ويطلعه على أشياء موجودة ولكنها يعني بعيدة عنه، أو الغيب المطلق الذي لا يعلمه الله تبارك وتعالى مما سيأتي بعد ذلك في يعني بعد لحظة التكلم، فإن هذا كل الزمن المستقبل ما يعلمه إلا الله سبحانه وتعالى. فهذا الله تبارك وتعالى يطلع من شاء من رسله على بعض غيبه سبحانه وتعالى. أما الغيب كله فإلى الله تبارك وتعالى، فإن الله استأثر بهذا بعلم الغيب. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وقد بين لنا سبحانه وتعالى أن كل الخلق الذين نراهم ولا نراهم لا يعلمون من الغيب إلا ما علمه الله. فالملائكة مع علمهم ومع يعني قدراتهم العظيمة وشرفهم ومكانتهم وأنهم خلقهم الله من نور، لكنهم لا يعلمون إلا ما علمهم الله. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وعلم الله تبارك وتعالى آدم أشياء ما علمتها الملائكة، وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وكذلك يعني الرسل، فإن رسل الله تبارك وتعالى لم يطلعهم الله من الغيب إلا ما أطلعهم عليه، وما لم يطلعهم الله تبارك وتعالى عليه لا يعلمونه. فهذا نوح عليه السلام لم يكن يعلم أن ابنه ليس من أهله، وهذا إبراهيم عليه السلام لم يكن يعلم أنه يولد له وقد أصبح شيخا كبيرا، وقال للملائكة الذين بشروه يعني أبشرتموني على مسني الكبر فبما تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. ثم قال لهم فما خطبكم أيها المرسلون؟ وين رايحين؟ علما أنهم لما نزلوا به وهم بشر ظنهم من البشر، وذهب فذبح لهم وشوى لهم يعني العجل وقدمه لهم. قال فما لبث أن جاء بعجل حنيذ فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف، وأخبروه بوجهتهم. فهذا من الغيب الإضافي وهم أمامه لكن لم يعلمهم. وكذلك لوط لم يعلم بحال هؤلاء الرسل وأنهم جاءوا لنجاته ولإنقاذه. قالوا بل أتيناك بما كانوا فيه يمترون، قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون. علما أنه لما جاءوه ضاق بهم، الله يقول يعني سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب، ثم أخبروه بحقيقتهم وما أرادوه. وكذلك كل الرسل. هذا رسولنا محمد صلوات الله والسلام عليه لم يكن طبعا يدري قبل البعثة
أن الله تبارك وتعالى سيجعله رسول لهذه الأمة، ولم يعرف جبريل أول ما جاءه. ثم إنه لم يكن يعلم على أي بلد يهاجر، بل لما جاءته أول رؤيا يعني رآها وأنه سيهاجر إلى بلد فيها نخل، يقول وقع في نفسي أنها هجر يعني الإحساء والبحرين هذه التي سيهاجر إليها. ثم بعد ذلك أعلم بأنها هذه المدينة. ثم كذلك لم يكن يعلم كثير من المنافقين حوله، قال الله تبارك وتعالى وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. وكذلك حقيقة بعض الناس الذين كانوا يدعون الإسلام ما كان يعلم أنهم منافقون، فقد أتاه كثير منهم وقالوا يا رسول الله يعني أرسل لنا من يعلمنا، ثم لما أخذوهم غدروا بهم وقتلوهم. أمور كثيرة جدا لا شك أن هذا دليل على أن النبي لا يعلم الغيب ولا يعلم من الغيب إلا ما علمه الله تبارك وتعالى وما وحاه له. فالذي اختصه الله تبارك وتعالى بأن يطلعه على غيبه رسله، إلا من ارتضى من رسول فإنه الله تبارك وتعالى يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربه. ومعنى أن الله تبارك وتعالى يجعل من بين يديه ومن خلفه رصدا، هذا الوحي النازل من السماء الله تبارك وتعالى يحفظه، كما حفظ الله تبارك وتعالى السماء من الشياطين قبل يعني نزول الوحي على الرسول صلوات الله والسلام عليه. ولذلك قالت الجن أنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. فالله تبارك وتعالى يخبر بأنه عالم الغيب، وأنه ما يطلع على غيبه إلا من ارتضى من رسول، وأن هذا الرسول الله تبارك وتعالى يحفظ يعني رسالة إليه، فتأتي هذه الرسالة مصونة محفوظة حتى تصل إليه، لا يستطيع يعني الشياطين أن يدخلوا يعني في الوحي الموحى إلى الرسول صلى الله عليه وسلم شيء من هذا، بل يعني حفظ الله حفظ رسوله محمد صلى الله عليه وسلم من أن يدخل أي شيطان شيئا من هذا إلى يعني ما يوحى إليه. بل قال تبارك وتعالى فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم. ليعلم الله تبارك وتعالى يعني العلم الذي يعني اللي هو إيقاع هذا الأمر على نحو ما علمه الله تبارك وتعالى في الأزل، فإن الله تبارك وتعالى لا يعلم شيئا لم يكن يعني غير معلوم عنده، تعالى الله تبارك وتعالى عن ذلك. بل الله تبارك وتعالى هو العليم بكل شيء، الذي أحاط علما بكل شيء في أزله في أبده في وقته في تداوله دين. ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم فقاموا بالأمر الذي أمرهم الله تبارك وتعالى به وبلغوا دينه كما أمرهم الله عز وجل. وأحاط بما لديهم، أحاط بما لديهم يعني علم علما محيطا بكل يعني صغيرة وكبيرة مما لدى يعني الرسل وأتباعهم ورسالاتهم وما قالوا وما قيل لهم. وأحصى كل شيء عددا. الإحصاء هو العد، كل شيء عددا أحصاه الله تبارك وتعالى. لا يوجد يعني خلق ولو كان ذرة إلا وهي بعلم الله تبارك وتعالى، فكل شيء خلقه الله تبارك وتعالى إنما هو بعلمه ولا يعزب عن علمه شيء. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، يعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. فالله تبارك وتعالى هو المحيط علما بكل شيء. أولم يكفي بربك أنه على كل شيء شهيد. فالله شهيد على كل شيء في كل وقت وفي كل حين سبحانه وتعالى. وأحاط بما لديهم جميعا كل خلقه وأحصى كل شيء عددا. وكل شيء يشمل الملائكة والجن والإنس والشجر وكل مخلوقات الله تبارك وتعالى قد عدها الله تبارك وتعالى وأحصاها عددا لا يغيب عن علمه شيء سبحانه وتعالى وجل ذكره.
استغفر الله لي ولكم من كل ذنب والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.